بيه مبراشه مال ثوم، بيه مال الجاجيك، بيه مقطعه، وبيه مكشاره مال برتقال جديدة. هاي المكشاره كلش حلوة، فد فيكه حلوة لو هاي مورده. هسه شلون يقشر هاي بعد، شلون يطلع؟ هاي بس يقشر، بس يقشر، وقفته لو بعد. okay هاي واحد، هاي اثنين مال الشيخ محشي، هاي شغلات ما تفيدكم خالد قبل لا تعلق. هاي ثلاثة الهدية مال دولمه الصغيرة، تمرنا بشي بعد؟ هسه اصبر اصبر اصبر. شلون البرينه هسه يترحمون عليها، فيها سحاب يقطع ويسحب. حلوة لو مو حلوة هذا السحاب؟ شلون تقنية حلوة؟ وعبرينه وبرينه. بس هاي 5000. والله العظيم وما راح نوقف، احنا راح يبقى بس اللي عليه. هاي 7 8 9 10. هذا هيك ما يطلع، طلع عندك بالبيت هيك مو صحيح؟ هذا لا تفر ايدك يمنى يسرى، يمنى يسرى اطلع هاي النقشه الحلوة. وقفته لو بعد؟ بالنقطة البطيء على قلبك. يمنى يسرى هاي على البطيء. تطلع على العلاوي ما عندنا اشكال. هسه ماكو اشكال. طين علاقة. اي بالمعرض مال الكيك لو صعبة تركيبته، بعد منين اللي يلزم منه؟ عم تصير بتثبيت وعاق، عمود ما يطلع هذا يبقى قافل. هذا الاول ورق، شنو ورق زلاطيات، مع شلون شرايح حلوة، ورق لو ورق كثرة عدد، ها بلش كثرة عدد، لا سكين ولا تاخذ سكين، حلوة لو مو حلوة، شلون design حلو، شبس البوتيه ليز هذا الشيء طلع عليه سرين، هذا المكان مالته الايطالية بناي طلع، مع شلون شرايح حلوة، ورق لو مو ورق، ملم لو ملم، بيش كل بوتيته مو بلف هالكيلو ما 7000 ال 50 غرام، نص بوتيته ب 500، على السكين هاي السكين، ثاني المقطع المتموجم، تبع المقطع المتموجم، هاي مال اصابع العجوز الجديدة، تريد ناعم يتشسب، تريد خشن ما يتشسب، بعد قد فيها فيونكات حلوة، وعن خشن، هاي مال اصابع العجوز الجديدة، حلوة لو مو حلوة الاصابع، شلون اصابع حلوة؟ ثاني اصابع هاي اصابع، عندك اصابع خشن هذا خشن، وعندك اصابع ناعم هاي ناعم، ماكو فرق بالحجم بين هذا وهذا، هذا الخشن اللي هو المزمز او مال زلاطه مال لفات مطاعم، بعد شلون اصابع حلوة؟ حلوة لو مو حلوة الاصابع، بعد شلون design حلو؟ رابع بعد هذا الرابع، هذا الشيبس اللبناني مال باب الحارة، بس هذا صعب، هذا بضربتين يمنى يسرى يطلع نقشه تخبط، حلوة لو مو حلوة النقشه؟ خاف عندكم واحد يبغى صفارة ما ياكل، هسه قام الطاوه، سادس بعد احلى بعد سادس، هذا مال مربيات، مربى جزر، حلاوة جزر، مال البريان الجديدة بدال الشعرية، بعد شلون اصابع حلوة، حلوة ولا مو حلوة؟ شلون design حلو؟ مال الجاجيك، خب مال جاجيك بعد احلى. تضرب جاجيك والله هديك الله يبلاك، ويا العشاء مو غير شيء ترى رجعها والله. شلون design حلو؟ بعد مال الثوم، بيه مبراشه مال الثوم، بيه مبراشه ثانية مال شوربة مال طفل مساعد وين الحليب؟ او شاي بالسنوات او بلكه بحلقة، هريس لو مو هريس، حلوة لو مو حلوة؟ okay؟ بيه مكشاره بعد شلون مكشاره حلوة؟ انتبه على المكشاره العفو. انتبه على المكشاره حلوة كلش حلوة، هذا بيه ثلاث شغلات، انتبه على هذا، هذا بيه مكشاره. مع العلم ما بيه سكين، ليش نقول standard polyethylene؟ ملم ما بيه سكين، بس يعني فد بلاستيك يخبط يسموه polyethylene، okay؟ شلون القبضة مال الكلوب؟ جديان فد خامة حلوة، بيه تنظيف السما يثني الثمانية، صبور بني كاريبي، وبيه اشكال هندسية، الاشكال الهندسية. انتبه عليه بعد. معلومة جديدة. خلص معك هيجي، ووحده بصف الثاني، تطلع فد نقشه حلوة فوق السلاطه، فيونكات حلوة مال الخطار. هاي بس من يجي الخطار يسويها مو يومية ترى تنضرب حلقة يومية. مالك شغله، هو راح يفضحنا، راح يلقى على الفيسبوك وكاتب القفاصه، حلوة ولا مو حلوة؟ بعد ما دولمه، دولمه الشيخ محشي، جديات تخبل مال دولمه. تاكلون دولمه ولا ما تاكلون دولمه؟ بعد ما دولمه تخبل. هاي مال الشيخ محشي، لان الشيخ محشي يصير كبير، دولمه الناعم. وصلت الفكرة لو ما وصلت؟ مع الشيخ محشي بس تقعد فرفر شلون البرينه يحفر ينزل ياكل يطلع، حلوة لو مو حلوة السرعة، لقم لو مو لقم، شنو القطرة خشن طماطه فلفل خيار الشيخ محشي، الناعم هاي هديه، شنو الناعم الفواكه، بذر ما تحتاجه، مال النرجيله مال المعسل الجديد احلى من التفاحتين، لقفتها لو بعد، ومال اصغر دوم اطلعها، زين الدومه كل ما تكون ناعمة تكون حلوة، لقفتها لو بعد. عباس عليك شمال. لا لا الا الله، واحد يقرا المعوذات انا ما حافظها. فحلوه لو مو حلوة، لقم لو مو لقم، هاي معلومة تفيدك، من ما يعجبك تتقبل، خافت منكم مال حصة ما يستوي سوي تنفيس، هسه.